على اي السلام عليكم. كنظن بلي هاد الفيديو غادي يعجبكم. على اي عفاكم الا بغيتو تستمروا في هاد لي فيديو، الا كانوا نافعينكم بيان سور، ما عليكم الا تموتيفونا بشويه ديال البارطاج، با ماكسيموم دو بارطاج. بوكو؟ باش نكملوا بواحد لا ماتيغ دو فيسكاليتي. بيان سور انا كنحاول نبسط الماكسيموم بوسيبل، كنحاول نعطي سولمون ما قل ودل لا ماتيغ دو فيسكاليتي من بعد نوصلوا لي زيكسيرسيس. بيان سور الا كانت لا موتيفاسيون كبيره. الوغ الا عجبكم نيزيتي با تبارطاجي الا عجبكم لا فيديو. اوكي دونك غالبا كاين واحد المشكل كبير في لا ماتيغ دو فيسكاليتي، هو الناس ما كتفرقش بين اشنا هو شيفر دافير exonéré avec droit de déduction ou bien chef d'affaires exonéré sans droit de déduction. Il sera deux éléments. Donc, avant de commencer à lire la chaîne ديالي اللي بالنسبة اللي بغا يتابونا ولا تصمد الطاهري. اوكي، بالنسبة لشي واحد اللي بغا يشارك ولا كومنتير ولا نابورت كو، دوك كينفعو شوية كيموتيفيو الصراحة. الوغ donc le chiffre d'affaires exonéré avec droit de déduction en parallèle qu'il y a les chiffres d'affaires exonérés sans droit de déduction. Alors, exonéré avec droit de déduction غنشرحوها fiscalement. كيتكون من شقين، الشق الاول هو exonéré، الشق الثاني هو avec droit de déduction. donc exonéré en arabe، exonéré en arabe شنو هي؟ exonéré en arabe يعني معفي. اوكي، exonération الإعفاء. دونك شنو كتعني exonéré؟ كتعني أنه ببساطة هي لا فونت كتكون hors taxe et non pas TTC. اوكي، دونك كاين واحد الكليان عافية الدولة من الضريبة، عندك الحق أنك تبيع ليه hors taxe. اوكي، بمعنى نعطيو مثال ديال ليكسبورتاسيون. ليكسبورتاسيون يعني تصدير اولا الصادرات. اوكي، لي زيكسبورتاسيون الصادرة يعني انه تتعامل مع واحد الكليان جاي من لانترناسيونال، مثلا ماشي بالضرورة كان من لوروب، يقدر يكون من تونسي، يقدر يكون من موريتاني، من لا فرنسا، نابورت كو. دونك كليون انترناسيونال كتبيع ليه فونت اور تاكس. نعطيو مثال تطبيقي باش تفهمو. الوغ ناخدو مثال ديال لي فونت ا ليكسبور. منحددش كاع فين، مثلا فرنسا، بعتي لواحد الكليان في فرنسا ب50,000 درهم اور تاكس، و قبل كنتي درتي مارشانديز، اشا المارشانديز بشحال؟ ب40,000 درهم اور تاكس. دونك ساشون كو في لي فيديو اللي ما قبل شرحنا بلي التيفيا دو يعني اللي غادي تخلص كتساوي التيفيا لي فاكتوريتي على لي كليون ديالك ناقص تيفيا ريكوبيرابل اللي خلصتي لو فورنيسور ديالك، سواء على لي شارج ولا على لي موبيليزاسيون. اوكي، سواء على لي شارج ولا لي موبيليزاسيون، تيفيا ريكوبيرابل. اوكي، دونك هادي ديجا شرحتها في الفيديو اللي قبل. الوغ قلنا بالنسبه لونغيسترومون كونطابل، واخا ما كيهمنيش في لا فيسكاليتي باش نشرح لا فونت دو مارشانديز في هاد الحاله هي 50,000 درهم. نورمالمون كتكون عندها واحد التيفيا فاكتوري اللي كنحسبها، كنفترضوا بلي لو طو نورمال ديالها هو 20%. بالنسبه لي الطو راه كيعطيوهم في الكور. اوكي، دونك كيعطيوهم في الكور الا بعض الاساتذه. دونك التيفيا فاكتوري نورمالمون كنحسبها هي 20% ديال هنا، وكنحسب المونطون هو اللي كنشد من هاد الكليون. دونك بما ان هاد الكليون هذا راه اكزونيري، فراه ما غاديش نفرض عليه كاع التيفيا. دونك هادي هي لا فونت اونور تاكس، تيفيا فاكتوري هي صفر. اوكي، دونك شحال غادي نشد عندو؟ غير 50,000 عند الكليون. اوكي، بمعنى
انه هاد لونتربريز هادي هي موضوع النقاش ديالنا. نورمالمون خصها تبيع لي كليون اللي كيبيع لها اللي كيعطيها المونطون اونتي تي سي فيه الاور تاكس وفيه تيفيا. في هاد الحاله فاش كتبيع لهاد الكليون الا كان من ليكسبور يعني الا كان من برا كيعفيك القانون انك تشد عنده هاد التيفيا. كيقول لك تبيع لي انت غير اور تاكس ما كاين اللي يهضر معاه. اوكي نعطيو مثال اخر. vente en Tunisie. هنا تونس 50,000 درهم hors taxe. اوكي لا فونت en Maroc شحال 70,000 درهم hors taxe. قبل درتي شي achat de matière première 30,000 درهم. achat de marchandises 40,000 درهم. دي فري ب 10,000 درهم. شي كامل اور تاكس. اوكي دونك هذا اكزامبل. نمشي للونجسترومون ديال الاولى. دونك باش نفهم مزيان لونجسترومون كنديرو غير باش نفهم ياك باش نفهم. لا فونت نبداو بديال لو ماروك عفوا. لا فونت او ماروك شحال عطيت لهم 70,000 درهم. لا فونت او ماروك المبيعات في المغرب او لي سيرفيس في الماروك راهم سون دي زوبيراسيون لي هما امبوزابل. اوكي امبوزابل. دونك لي فونت او ماروك غادي تمشي معاهم واحد التيفيا تفاكتوريها على لي كليون ديالك بشحال 20% ديال هادشي. شحال تشد من عند لي كليون 84,000 درهم. هادي اوبيراسيون امبوزابل مازال ما هضرناش عليها. امبوزابل يعني تشد من عند التيفيا. دونك لا فونت او تونيزي نمشيو لونجسترومون. واخا هادشي راه ما كيهمنيش وماشي هكا كيكون لونجسترومون. هادشي غير باش تفهم. اوكي دونك لا فونت او تونيزي شحال 50,000 درهم حتى هو. حيت اون فونت خصني نحسب نورمالمون تيفيا فاكتوري، ولكن القانون كيقول لك انه ليكسبور راه سي اون اوبيراسيون اللي هي اكزونيري. سيتادير ان لا فونت تكون اور تاكس يعني ما كاينش حس تيفيا. حس تيفيا ما كاينش. دونك تيفيا فاكتوري في هاد الحاله هي صفر. يعني شحال غنشد من عندك اليوم يكفي انك تشد عنده ديك 50,000 درهم. اوكي دونك ببساطه اكزونيري يعني كنتعامل مع واحد الكليون معفي يعني غدير ليه لا فونت اور تاكس وبالتالي فإن التيفيا اللي فاكتوريتي عليه مكايناش صفر. هادي هي اكزونير. علينا دابا افيك droit de déduction. هادي هي لا بارتي حيت كنا كاينين نديرو اليوم جوج. نديرو exonéré avec droit de déduction exonéré sans droit de déduction. اوكي exonéré دابا شرحناه صافي هادي تهنينا منها. نمشيو دابا avec droit de déduction اللي كتعني مع حق الاسترجاع. بمعنى وصلنا دابا افيك droit de déduction شنو تتعني. الوغ نمشيو نشرحوها باكزامبل هادي باش تفهم مزيان. دونك نشرحها هو الاول بالشيما. اوكي هذا هو لو بروسيسوس دو فابريكاسيون. بروسيسوس دو فابريكاسيون يعني مراحل الانتاج او مراحل التي يمر منها السلعه. دونك شرينا دي ماتيغ بروميير شراها بأونتيتي سي بزز منك من عند الكليون الا في بعض الاستثناءات.
خلصتي دي فري ديال الضو ديال الماء ديال شي حاجه اون تي دي سي، دوطخ شارج تاع خلصتيهم تي دي سي، يعني هادو كاملهم فيهم تيفيا ريكيبيرابل سوا سيغ شارج ولا ايموبيليزاسيون. اوكي الوغ هذا هو البروسيسوس دو فابريكاسيون. ملي جيتي دير لا فونت درتيها اور تاكس، علاش؟ حيت تعاملتي مع واحد الكليون باغ اكزومبل كاين في برا. اوكي دونك ليكسبور اون فوا كتسمع ليكسبور راه اوبيراسيون اللي هي اكزونير. اوكي دونك رد معايا البال باش تفهم مزيان لهاد الويل اللي كنقول. لي ماتيغ بروميير شريتيهم اون تي تي سي، لي فري خلصتيهم اون تي تي سي، اش اوتر شارج خلصتيهم اون تي تي سي. حنا شنو قلنا بلي هاد التيفيا تخلصها تتعاود تردها، وانت سيدي راه درتي لا فونت اور تاكس. دونك باش تفهم مزيان شنو كنقول، حنا اونتربريز، هذا كليون، هذا فورنيسور. اوكي الفورنيسور شنو تيدير؟ تيفرض عليك واحد التيفيا، ياك كيفرض عليك واحد التيفيا يعني تيبيع لك اون تي تي سي، انت بدورك تتفرضها على الكليون، ولكن الكليون في هذه الحاله راه اكزونيري معفي، يعني ما شديتيش عنده التيفيا وانت خلصتي انت خلصتي التيفيا وما شديتيش عنده التيفيا. دونك شنو كتقول؟ هاد لوبيراسيون اكزونيري افيك دروا دو ديدكسيون، يعني انه اسيدي جماع، يعني انه ملي تجي تحسب التيفيا دو، حنا عارفين بلي التيفيا فاكتوري صفر، علاش؟ حيت صفر يعني كتعني اكسونيري، ما شديتي والو من عندك لي كليون فيما يخص التيفيا فاكتوري، ولكن نقص داكشي اللي تتساهل. دوك كامل دوك التيفيات اللي ريكوبيري نقصهم في الاخر. ناخدو مثال باش تفهمو مزيان. اكزومبل فونت ان فرانس شحال؟ 50,000 درهم، ياك 50,000 درهم اوغ تاكس. واخا سيدي نديرو هنا ديشارج باش تفهمو مزيان، ديشارج ديال 70,000 درهم، نديرو ماشي 70، نديرو هي 30,000 درهم اوغ تاكس. دونك هذا لا فرنسا راها اكسبور، بما انها اكسبور فراه هو كليان اللي هو اكزونيري. اوكي فراه هو كليون اللي هو اكزونيري، يعني غنبيع ليه لا فونت غتكون اوغ تاكس، يعني شحال غنفاكتوري عليه ديال التيفيا، يعني التيفيا فاكتوري صفر. اوكي التيفيا فاكتوري في هاد الحاله هي صفر. نمشي نحسب التيفيا ريكوبيرابل، هي 30,000 اللي هي اوغ تاكس 0.2 20% عطيني 6000. دونك انا كنتسال 6000، خلصت 6000 الفورنيسور ديالي تنردها. تيفيا دو شحال؟ تيفيا فاكتوري هادشي شرحتو في الفيديو الاولى، ناقص تيفيا ريكوبيرابل. شحال فاكتوريت على كاين في هاد الحاله؟ صفر. شحال خصني نرد؟ 6000. دونك باش نشرحوها دابا مزيان غادي تفهموها. دونك هاد صفر هي اللي كتسمى اكزونير، بحث ليها انا، بحث لي ما فاكتوريت عليه والو ديال التيفيا، بحث لي انا داكشي ما دخلاش فيه كاع التيفيا، يعني فاكتوريت عليه صفر، هادي اكزونيري. هاد ناقص هي اللي كتعني افيك دروا دو ديديكسيون، اصلا ديدويغ راه هي ينقصو. دونك انت واخا ما حسبتيش عليه التيفيا عندك الحق تنقص داكشي اللي تتساهل، في الاخر غادي تعطيني ناقص 6000 كتسمى كريدي يعني كريدي التيفيا نقصها في لي زوبيراسيون الاولى. واخا انا راه ما تيكونش عندي غير جوج اوبيراسيونات، غالبا تيكون داكشي مخلط، انا دابا غير كنحاول نبسط الماكسيموم. اوكي ماكسيموم بوسيبل على اي. دونك كخلاصه صفر ناقص واحد الشيفر، هاد صفر هي اللي تتعني تيفيا فاكتوري يعني اكزونيري، هاد ناقص هي اللي تتعني افيك دروا ديديكسيون. ليليمون اللي باين هو ليكسبورطاسيون. اوكي واخا انه بعض الخطرات راه يقدر باغ اوبسيون، هادشي نشوفوه من بعد، باغ اوبسيون تقدر تبيع لداك الكليان اللي انترناسيونال اون تي تي سي، باغ اوبسيون اختاريتي انت. اوكي دونك مثال السائد هو ليكسبورطاسيون كما شرحنا لحد الان، نتمنى انه يكون مفهوم هادشي. بالنسبه لدابا كاينين دي زيليمون اللي هما اكزونيري سون دروا دو ديدكسيون، والمثال الرائج هو لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي. سيتادير شنو؟ سيتادير انه هاد لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي الحاجيات الاولى، الخبز السكر الحليب اكسيتيرا، ce sont des éléments les moins exonérés sans droit de déduction. بمعنى انه هذه هي الشركه ياك، هو البروسيسوس دو فابريكاسيون ديالها. اوكي هنا الماتيغ بروميير،
هنا دي فخي، هنا دوطخ شارج كاملهم سون غروفي بار تيفيا. كلشي خلصتيه ليه تا تيفيا، فاش بغيت تشريه خلصتيه ليه تيفيا. اوكي، وبما انك انت كتصيب مثلا الحليب فراه بزز منك دير لا فونت اور تاكس. علاش؟ حيت لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي سون اكزونيري. اجي نفهمو دابا اشنا هي سون دروا ديديكسيون، هي اللي بغيت نفهم. دونك نعطيو مثال، لي فونت دو برودوي دو بروميير نيسيسيتي شحال جاب؟ مثلا 50,000 درهم اور تاكس. ماتيير بروميير 20,000 درهم اور تاكس. شارج اكسترن 10,000 درهم اور تاكس. الوغ نجي نحسب تيفيا فاكتور شحال؟ صفر. علاش؟ حيت لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي سون اكزونيري. هادي باينه شرحتها في الاول. دونك ليكسبورطاسيون راها اكزونيري، لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي حتى هي اكزونيري. نمشي دابا نحسب تيفيا ريكوبيرابل سور شارج. 20,000 درهم ديال لي ماتيير بروميير فوا 0,2 تعطيني 4,000 درهم. 10,000 فوا 0,2 تعطيني 2000. تيفيا ريكوبيرابل في هاد الحالة هي 6000. دونك انا نجي نحسب تيفيا دو هي شحال؟ تيفيا فاكتور هي صفر. علاش؟ حيت اكزونيري. تيفيا ريكوبيرابل في هاد الحالة شحال؟ هي صفر. علاش؟ حيت سون دروا دو ديديكسيون. دونك هادي هي سون دروا دو ديديكسيون، هادي هي اكزونيري. دونك بخلاصة نخلصو هادشي باش نكملو هاد 16 نقصو هادشي. عندك جوج لي زوبيراسيون مهمين، كاينه اكزونيري افيك دروا دو ديديكسيون. شنو تتعني؟ تتعني انه لو بروسيسوس، هذا هو لو بروسيسوس دو فابريكاسيون، تتخلص تيفيا ولا فونت كتكون اور تاكس. هنا كتشد صفر وهنا كترجع كلشي، داكشي اللي خاصك ترجع. كاين عاوتاني اكزونيري سون دروا ديديكسيون، كتعني انه في هاد البروسيسوس خلصتي تيفيا ولي كليون ما كتشد عنده والو، ولكن ما تتنقص والو. دونك شحال غادي تنقص؟ تنقص صفر. على اي هادشي حاول تيماتيزيه وصافي. دونك نقولها اخر مره بالعربيه باش نزيد لها فيديو. الوغ كاينين دو زيليمون ديال لي زوبيراسيون. كاينه اكزونيري افيك دروا دو ديديكسيون، سيتادير شنو؟ سيتادير انه دوك لي زوبيراسيون اللي تنبيعها على برا كنبيعهم خارج الرسوم اور تاكس. كنشد المونطون كيما هو، ما داخله فيه كاع التيفيا. اوكي، ولكن داكشي اللي خلصت انا من قبل كنعاود نقصو في الاخر. اوكي، اكزونيري سون دروا دو ديديكسيون كنبيع اور تاكس، ودوك التيفيات اللي خلصت من قبل شربني فيهم المونطون. على اي بون كوراج. كنتمنى انكم تبارطاجيو هادشي ماكسيموم، حيت الصراحه سيت اون موتيفاسيون، ما هي الا تشجيع. على اي كندير حصص ديال الفيسكاليتي، مي اضطريت انني نحبسهم في السونتر